وبركاته تلاميذنا الاعزاء، مرحبا بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غنشوفوا ليكزيرسيس 1 من تتمه الدرس ديالنا ديال لا كونتينيتي. لا كيسيون الاولى عطاونا اون فونكسيون دايره بحال هكا f de x égale, donc voilà l'expression de la fonction x cube plus x au carré moins x. Donc la première question, la su'al li talbou minna, montrer que l'équation f de x égale 5. Montrons que f de x égale 5 admet une solution, admet au moins une solution, fin qu'il y a de la solution, qu'il y a l'intervalle, admet au moins une solution dans l'intervalle moins 1, 2. Admet au moins une solution dans l'intervalle moins 1, 2. Donc, كيفاش غادي نديرو هنا؟ دونك شنو غادي نطبقو؟ هاد السؤال ديال مونطري كو واحد ليكواسيون دايره بحال هكا ادمي او موان اون سوليسيون كتفكرنا في تي في اي، كتفكرنا في التيوريم ديال لا فالور انترميديير. التيوريم دي فالور انترميديير فيه جوج ديال الشروط. كاين التيوريم فاش يكون عندنا فاش يطلبوا منا مونطري كو اف دو اكس ايكال 5 ادمي اون سول سوليسيون، كنديرو ثلاثه ديال لي كونديسيون. وفاش يكون السؤال مونطري كو ليكواسيون بحال هكا مثلا ادمي او موان اون سوليسيون، كيكونوا عندنا جوج ديال الشروط. شنو هما ديال هاد الشروط اللي كيكون عندنا؟ اول حاجه خصها تكون اف كونتينيو سور هاد الانترفال، خصها تكون اف كونتينيو على هاد الانترفال. ثاني حاجه هنا سور ا بي. ثاني حاجه خصو يكون اف دو ا في اف دو بي، اولا هاد 5 الا كان هنا كا، هاد الحاله ديال كا ايكال 5. في هذه الحالة خصو يكون 5 كومبري، خصو يكون 5 محصور كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي، خصو يكون كومبري اونتر اف دو ا اي اف دو بي. هنا لي الشروط اللي غنحاولو نطبقوهم هنا هما الشروط اللي غادي نحاولو نطبقوهم. خصنا نبينو لا كونتينيتي دو هاد لا فونكسيون على الانترفال اللي عندنا اللي طالب منا، و خاصنا البرودوي ديال لي زيماج. بالنسبه لا كونتينيتي شنو غادي ندير بالنسبه لا كونتينيتي؟ الوغ بالنسبه لا كونتينيتي شنو غادي نقول؟ on a f est continu sur r. on a f est continu sur r. علاش هاد لا فونكسيون هادي كونتيني سور r؟ حيت فونكسيون بولينوميال. on a f est continu sur r. هذا هو الشرط الاول، continu sur r. Et en particulier, sur l'intervalle اللي هو moins 1 2. Donc la fonction f est continue sur r, en particulier sur moins 1 2. بالنسبة للشرط الثاني f de moins 1 مضروبة في f de 2. f de moins 1 مضروبة في f de 2 كيفاش دايرة؟ نحسبو f de moins 1. on a f ديال moins 1 égal، إلا حسبنا f ديال moins 1 غادي نجيو لهاد لا فونكسيون نحسبو f moins 1. اولا باغون ماشي f moins 1 هنا ماشي في البرودوي كنديروه في حالة ملي كيكون عندنا ليكواسيون f دو x إيكال 0. أما في حالة إلا كان عندنا ليكواسيون f دو x إيكال عدد، خاصنا نبينو هاد العدد 5 محصور ما بين هاد جوج ديال لي زيماج، يعني خاصنا نحسبو f ناقص 1 و f ديال جوج ونبينو بأن 5 كومبري اونتر لي دو زيماج. كاينه طريقه واحده اخرى نبوزي اون اوتر فونكسيون اللي نسميها جي دو اكس باغ اكزومبل، اللي هي اف دو اكس موان 5، ونخدم بلا فونكسيون جي. ولكن انا ممكن نخدم بحال هكا، نخدم بهاد الطريقه ديالي هادي. اذا هنا اف دو موان 1 و اف دو 2 اون اف دو موان 1 ايكال، الا حسبتي هنا اف ديال موان 1 اس 3 يعني هي موان 1 بويسونس 3 بلس موان 1 او كاري موان 1. دونك الا حسبنا هادشي غادي يعطينا je pense يعطينا 1، حيت هادي موان 1 وهادي 1 بلس 1 هي 2 و موان 1 هي 1. اي اف ديال 2، بالنسبه ل اف ديال 2 غادي نعوضو نفس الشيء، 2 بويسونس 3 بلس 2 او كاري موان 2. الوغ هنا عطينا 4 وهنا 8 اللي هي 12 ناقص 2 هي 10. دونك هاد العدد اللي عطاونا هنا 5 شنو خصو يكون؟ 5 خصها تكون محصورة ما بين هاد اف ديال موان 1 و اف ديال 2. 5 خصها تكون محصورة ما بين 1 و 10. دونك فعلا 5 كومبري. علاش محصورة؟ حيت العدد 5
عدد 5 أكبر من 1 وصغر من 10 يعني compris entre les deux valeurs 1 و 10 إذا خصو يكون عندنا 5 compris entre f de A et f de B donc 5 compris entre f ديال moins 1 et f de 2 voilà la deuxième condition. La deuxième condition, la première condition, la continuité. La deuxième condition, 5 compris entre f-1 et f de 2. Je n'aurai pas d'abord, donc d'après TVI, donc d'après le TVI, donc d'après, d'après le TVI, théorème des valeurs intermédiaires, TVI, l'équation, l'équation f de x égale 5 admet au moins une solution dans l'intervalle moins 1 2 alors car غادي نجاوبوا على السؤال بحال هذا donc بالنسبة la deuxième question on passe maintenant la deuxième question. La deuxième question شنو عندنا دائما حاولوا عافاكم توقفوا لا فيديو تحاولوا تخدموا السؤال وعاد شوفوا لا ريبونس عاد شوفوا لا كوريكسيون. اذا بالنسبه لا دوزيام فونكسيون لا دوزيام كيسيون عندنا هنا f de x هي f de x égale ou bien g de x égale g de x donc une fonction عطاونا soit g la fonction définie sur R par g de x égale x au carré moins 2x x au carré moins 2x c'est là x moins 1 donc عطاونا هاد la fonction هادي قال لك montrer que هي la question montrer que g par exemple g de x égale 0 هاد l'équation هادي admet au moins une solution في l'intervalle une solution fait de l'intervalle dans l'intervalle تاني اللي هو moins 2 1 دونك شنو غادي نديرو في هذه الحاله نحاولوا نفكروا تي في اي. الا بغينا نفكروا في تي في اي دونك نشوف لنا سؤال بحال هكا. اولا باش نقول هاد لا سوليسيون دون هاد الانترفال موان 2 1 يعني خاصني نخدم بلا كونتينيتي سور هاد الانترفال. بالنسبه لا كونتينيتي سور هاد الانترفال هادي عفوا ماشي هاد الانترفال هذا يعني بالضبط خصنا نخدموا الانترفال فيرمي ديال هادي موان 2 1 خصني نخدم على الانترفال فيرمي. Ce que je vais remarquer هنا هو ان هاد لا فونكسيون ني با ديفيني في واحد يعني ما يمكنش نتكلموا على الكونتينيتي في واحد. علاش؟ حيت الا عوضتي هنا الجي ديال واحد عطيت واحد او كاري موان 2 ولكن اللي تحت دير واحد ناقص واحد اللي هي 0 في المقام. اذا الا عطانا 0 في المقام هنا الا عوضتي غتلقى 0 في المقام سكيفي هاد لا فونكسيون جي ني با ديفيني في 1. الا كانت ني با ديفيني في 1 يعني ما يمكنش نتكلموا على لا كونتينيتي باغ اكزومبل ا غوش دو 1 باش نسدو الانترفال هنا يعني هاد الانترفال فيرمي ما يمكنش تسد الانترفال. هنا السؤال هذا غادي يعطينا واحد الفكره. والصراحه حنا دابا on cherche à utiliser le théorème des valeurs intermédiaires. كنحاولوا نقلبوا كيفاش نستعملوا le théorème des valeurs intermédiaires. مي هنا نقدروا نفكروا في لا سوليسيون راها ايفيدونت حيت فاش تكون جي دو اكس ايكال 0 بحال كتقول الباص ايكال 0 باينه. خذ مثلا غير 0 اللي كاين في هذا الانترفال راه سوليسيون. يعني هنا الطريقه الصراحه الجواب ممكن وهذا هي الاحسن جواب هو اللي يكون انديبوندون يعني انديبوندون دو تي في يعني بلا تماما مستقل تماما عن تي في. نقول اون مثلا جي دو 0 تساوي 0 ساهله جي دو 0 عوضتينها تبقى 0 اذا لقينا لا سوليسيون. دونك 0 est une solution ديالاش هي solution de g de x égale 0 dans l'intervalle ديالنا اللي عطاونا moins 2 1 حيت هاد 0 كينتمي لهاد الانترفال وفعلا الا عوضتي غتعطيك 0
يعني 0 لا سوليسيون جي دي اكس ايكال 0. عاودتي هنا ب 0 غتلقى 0. اذا 0 فريمون سوليسيون لهاد ليكواسيون، وبالتالي سوليسيون لهاد ليكواسيون دو لو ريزولتا، وبالتالي جاوبنا على النتيجه. اذا هذا السؤال الصراحه بياج. هنا غير باش نفكروا، ماشي دائما كنفكروا في تي في اي. الا بغيتي دير تي في اي في هذا الانترفال ما خداماش، لان لا فونكسيون ني با كونتينيو ا غوش دو 1، اللي ما يمكنش نسد هذا الانترفال، وبالتالي الا ما خدمتش على الانترفال فيرمي ما يمكنش ليا نتكلم على تي في اي. دونك في هذه الحاله مثلا، في هذه الحاله وبغيت نخدم بالتي في اي خصني نصغر من الانترفال، ما خصنيش نخدم على الانترفال موان دو 1 كامل، وبالتالي كاين شي شويه ديال الاشكال. الا بغينا نخدموا بهذه الطريقه هذه راه قلنا خصنا نصغروا هذا الانترفال. اما الا خدمتي في الانترفال موان دو 1 ما يمكنش نخدموا بالانترفال موان دو 1 بحال هذه الطريقه هذه. خصنا نسدو الانترفال، خص تكون لا فونكسيون كونتينيو سور الانترفال فيرمي. Maintenant la troisième question. Alors la troisième question, شنو طالب منا هنا في la troisième question؟ la troisième question عطينا une fonction اللي هي سميناها h. La fonction h définie sur R par هذه هي la fonction h. Donc h غادا définie sur R بهاد l'expression h de x عطاونا هي عطاونا l'expression ديال h de x هي x à la puissance 3 moins 2x à la puissance 3. La fonction est 2x à la puissance 3 moins 1 elle a x au carré plus 1. غير كملاحظه هذيك ليكواسيون اللي كانت سابقه في لا كيسيون 2 ممكن تحل ليكواسيون جي دي اكس ايكال 0. يعني ماشي دائما كنفكروا في تي في اي، كنفكروا في تي في اي كما قلت لكم في الدرس فاش تنحصلوا، فاش كيكون ما كنقدروش نديروا تي في اي، كاين شي حالات ما كنقدروش نديروا تي في اي هما اللي كنفكروا فيهم. زعما ما كنقدروش نحلوا ليكواسيون بشكل عادي، هما اللي كيخليونا نفكروا في التي في اي. اما الا كانت ممكن تحل معادله ساهل، حتى هاد اش دو اكس ايكال 0 ادمي او موان اي سوليسيون دون ار حتى هي ساهله، ممكن نحل معادله. دونك هنا كاينين جوج ديال لي ميثود صراحه. كاينين الميثود الاولى il suffit de résoudre l'équation et on résout tout simplement, on résout l'équation tout simplement on résout l'équation. نحلو هاد المعادله، on résout l'équation، نحلو هاد المعادله l'équation h de x égale 0. وهنا on a h de x égale 0 équivalente. هنا هادشي كامل égale 0 équivalente البسط égale 0. لا واخا حنا نكتبو كلشي plus 1 égale 0. المقام دو دومين هنا هو r، دونك المقام ميمكنش يساوي 0، اذا غندير البسط يساوي 0. وهنا غادي ندير x à la puissance 3 égale 1 demi. رجعت 1 جا الاخرى، وليلا درت خدمت بشويه ليا 1 وهنا يبقى لنا 2. من بعد x à la puissance 3 هي 1 demi. et donc finalement la solution لقيناها x شنو غادي تكون؟ غادي تكون هي racine d'ordre 3 ديال 1 demi. voilà la solution. لقينا la solution d'où le résultat. راح نبين بان هاد ليكواسيون عندها une solution. هذه la première méthode. هذه la première méthode. La deuxième méthode هي نخدمو ب TVI. إذا بغينا نخدمو ب TVI لا قلنا نعاودها فيكم. بالنسبة لي يعطيونا شي إيكواسيون يقول لك مونطري كو ليكواسيون عندها اون سوليسيون، هو غالبا الصراحة تيعطيونا نديرو TVI، يعني ما تيكونش ساهل باش نحلو المعادلة. غير هو أنت ما تنساش بأن أول حاجة نشوفو ديك المعادلة اش دو اكس إيكال 0 واش أصلا سهلة ولا ماشي سهلة. دونك إلا كانت سهلة بلا ما نحتاجو TVI كاع، ولكن إلا ما كانتش سهلة هي اللي غنحتاجو TVI. غنحتاجو TVI و TVI كنخدمو على انترفال فيرمي. هنا إلا رجعتو معايا السؤال وشفتو معايا السؤال مزيان عافاكم تبعو معايا في السؤال. هنا قال لك سوا h une fonction définie sur R par h de x ديك l'expression ديالها، قال لك montrer que l'équation h de x égale 0 admet au moins une solution dans R. وحنا واش ممكن نديرو TVI في R؟ بنفس الطريقة بعدا حنا واش ممكن نديرو لو TVI لو théorème des valeurs intermédiaires sur R؟ بطبيعة الحال لا. علاش؟ لأن دابخي الدرس دابخي الكور عطاونا TVI sur un intervalle AB اللي كيكونفيرمي.
كاين واحد التيوريم اللي تيتسمى جينيراليزي، ولكن ما عندناش حنا، ما كاينش عندنا كاع لا سيونس مات ولا سيونس اكس، ما كاينش في الباك كاع. اذا هنا الا بغينا نديرو لو تي في اي خصنا نختاروا واحد الانترفال من غير ار، حيت هو قال لك هنا مونطري كو ليكواسيون h de x égale 0 admis une seule admis au moins une solution dans R، ولكن ميمكنش نخدم ب R. شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ شي انترفال صغير من R. دونك هنا الا مبغيتش نخدم ب R غناخذ واحد انترفال صغير من R. شنو هو الانترفال اللي ناخذ اللي كونفيرمي تيل كو لا كونتينيتي تكون عندي؟ هادي بعدا لا فونكسيون هاد المقام كينعاد نشوف فونكسيون راسيونيل دونك كونتينيو لا R، حيت R هو الانترفال اللي كاين في لو دومين. دونك هنا نقلب على شي جوج ديال الاعداد، شي جوج ديال الاعداد اللي يكون لي زيماج ديالهم واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف، حيت h دو x ايكال 0. نقلبو زعما غير على الشرط الثاني، الشرط ديال الكونتينيتي كاين. اذا شنو هو العدد اللي غنديرو هنا وشنو هو العدد اللي غادي نديرو هنا؟ العدد اللي غنديرو هنا خصو يكون ليماج ديالو مثلا بوزيتيف او ليماج ديالو نيجاتيف. ناخدو واحد العدد اللي ساهل، 0 عاودتي ب 0 غتلقى h ديال 0، ها هو شوف معايا، h ديال 0 هي موان 1. الا عاودتي هنا جوج في 0 هي 0 ناقص 1 هي ناقص 1 على 0 زائد 1 هي زائد 1 بالمقام، ناقص 1 على زائد 1 هي ناقص 1. بالنسبة ل h دير شي عدد آخر، شوفو شي عدد آخر معايا، ممكن ناخدو h د 1. نعاودتي h د 1 هنا جوج في 1 جوج ناقص 1 هي 1 على 3 زائد 1 هي 1 على 4. إذا لاحظ هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف. علاش كنقلب على هذا يكون نيجاتيف وهذا يكون بوزيتيف أو العكس ماشي مشكل، كنقلب انا غير باش يكون عندي برودوي نيجاتيف، حيت في التي في اي عندي برودوي خصو يكون نيجاتيف في الحاله ديال h دو x ايكال 0. فاش تكون عندك ايكواسيون h دو x ايكال 0 يعني ك ديالنا هو هذا هو 0. فاش يكون ك تساوي 0 خصو يكون ديك البرودوي نيجاتيف، خصو يكون برودوي صغر من 0. اذا في هذه الحاله هذه حنا من خلال هذا المثال فهمنا شنو هو الانترفال اللي غنخدمو عليه، هو 0 1. شنو غادي كيفاش غادي نديرو نجاوبو هنا؟ غادي نكتبو اون h est continu sur chaque intervalle dans son domaine. H est continu sur chaque intervalle. Continu sur chaque intervalle. هذا بالنسبة للشرط الأول ديال لا كونتينيتي. Sur chaque intervalle. dans dh. وشنو هي دي اش هنا في هذه الحاله؟ المقام اصلا كيخالف 0. دي اش هي ار، اصلا في المعطيات عطاونا ديفينيسيون ار، يعني لو دومين دو ديفينيسيون هو ار. بالنسبه ل اون بارتيكولير حنا بغينا شمن الانترفال؟ بغينا 0 1، قلنا نخدمو بالانترفال 0 1 اي اون بارتيكولير سور 0 1 اي اون بارتيكولير سور 0 1. يعني شنو؟ يعني الا كانت عندنا لا كونتينيتي على ار راه عندنا لا كونتينيتي حتى على الانترفال 0 1. فوالا الشرط ديال لا كونتينيتي. الشرط الثاني اون اش ديال 0، حسبوا اش ديال 0. اش ديال 0 غادي نعوضو هنا غطينا موان 1 اي اش ديال 1 حسبوا اش ديال 1. اش ديال 1 هي عوضنا قلنا هي 1 سور 4. دونك البرودوي كيفاش داير؟ اش ديال 0 فوا اش ديال 1 نيجاتيف. اذا فوالا لا بروميير كونديسيون هي لا كونتينيتي سور هاد الانترفال، لو برودوي نيجاتيف. Donc d'après TVI, donc d'après le théorème des valeurs intermédiaires de TVI, l'équation h de x égale 0, l'équation h de x égale 0 admet au moins une solution dans R. Une solution, normalement la solution fin qu'il a une solution dans 0 1. La solution qu'il a 0 1, c'est-à-dire dans R. Il a qu'une la solution dans 0 1 qui est R, c'est-à-dire dans R. Voilà. Alors on a terminé cette question. باقي لنا آخر سؤال، وهذا السؤال هذا ان شاء الله في الاخر غادي نحاول نضيفوه مع ليكزيرسيس اللي جاي ان شاء الله ونخدموه. ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله.